هاي الصلصه تاعنا ما طابت. نجي من بلا الله الله. صحة رمضانكم وصحة فطوركم، جربوها وان شاء الله تعجبكم. سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم حندير معاكم الصامصه. كاع نحبوا حاجة معسله للسهره، والصامصه حلوة معسله من تقاليدنا. Bon عندنا فيها هنا 4 كيلات، الكيلات توزن 50 غرام اللي يحبها بالميزان. انا كيلت بهذا الكاس تاع القهوة الصغير. Bon درت 4 كيلات تاع فرينه. الكيله تاعي تاع ليدام ندير فيها سمن و margarine du feuilletage. عندي ناقص un doigt اللي هي كيف كيف 50 غرام، كي توزنو 50 غرام تجيكم كاس ناقص un doigt، الكاس تاع القهوة ناقص un doigt. نزيد عليها مغرفه تاع زيت، اسم مغرفه زيت، زيت، نفرغها معاها. كيما راكم تشوفوا خليت ليدام تاعي بارد ما يكونش سخون. نزيد نص مغرفه levure chimique، مغرفه ماشي معمره مليح تاع la vanille، نحب نخليها باش تبان لي ريحتها ريحه المزهر. نطمها، نزيد فيها نص حبيبه بيض، خاطر درنا quantité بزاف صغيرة، نص حبه تكفي. نخلط الحبة تاع البيض ونرمي نصها. Très bien. عندنا قرصة تاع الملح، نخلطها مع الكيله كاملة تاع ما ومزهر باش ما تقطعليش كي نكون نحل فيها. نخلطها غيرها باش نحل هذاك الملح، نحطوها de côté. دوكا نخلطو هاد المكونات هكا، نبسوها. ونبدا نطمها بالمزهر، مع المزهر هكا حتى نطموها كامل، دينا الكيله كاملة. هاي كيفاش تجي la pâte تاعنا، الكيله كاملة شكلتها. دوكا نعجنوها فوق ال plan de travail هكا، نعجنوها. الصامصه تحب العجين، هي عجينة البقلاوه. باش يولي فيها العلك. Donc نحلوها تعطينا الطوع facile. هكا حتى تولينا la pâte lisse. كما راكم تشوفوا مازال ما راهيش lisse. شوف كي ولات لي la pâte تاعي هكا، نديرها sachet de congélation ونخليها تريح بيد ما نوجدو la farce. هنا خديت نفس الليان هذاك اللي خدمت فيه la pâte باش ما نديروش بزاف المواعن، على بالي بلي كاع ما يحبوش المواعن في رمضان. عندنا 3 كيلات لوز ولا كاوكاو واش عندكم، واحد ومقدور. الكيله تاعكم تكون معمره شوية. نديرو 3 3. نزيد لها كيلة ناقصة الصباح تاع سكر، ناقصة صباح سكر. نزيد عليها شوية قرفة، الصامصة تحب القرفة. مغرفة صغيرة تاع السمن،. ونلموها بالمزهر. باش نعرفوا بلي la farce تاعنا c'est bon، لازم كي ندوروها دورنا هكا، c'est bon. ناخذ العجينة تاعنا مريحه، شوفوا لي كاش تولي كتريح vraiment. ندير مايزينا، انا حنورقها 4 مرات غير بيدي، راكم تشوفوا معايا. باش الصلصه تاعنا تجينا منبله مورقه. نحلوها، نعاودو هاد العملية 4 خطرات. هنا كي حليناها pour la 4e fois نقسمهم la pâte تاعي على 4 باش نخدم بالوحدة. اللي يقدر يخدمها ونحطوهم كذا، لازم نخلوهم مغطيين. ناخذ الاولى، نحب نورقها باليد، mais en même temps تقدروا تورقوها بال machine. بال machine ديروا رقم ما قبل الاخير ال machine تاعكم. تمام، ناخد شوية من la farce تاعي نلقوها هكا على شكل صامصه، نعاودو نولو هكا وتشوفوا على 3 مرات نقطع. هنا نقطع، نعاود معاكم وحده. هاي ديك الصامصه تاعنا. la pâte تاعنا لازم كي نحلوها تولي تبان شوية la pâte la planche travail. شوفوا لي تبان معاكم هكا، شفتوا يديك شنو يبانو، هنا تعرفوا بلي c'est bon تحلتو. شوفوا la pâte تاعنا كش تعطي هكا. نقطع نجري وراه، نقطع منه côté، نقطعو هكا على شكل مثلث. ناخذ la farce تاعي هنا، ندير الثانية هكا، ونزيد الثالثة ونغلق حتى نكمل كاع الحبات تاوعي. ناخذ هذاك البيض اللي خليته هنا كيما الغلقه، pinceau صغير غير شوية، تشوفوا معايا غير شوية تاع بيض، ما نكثروش، ونغلق عليها باش ما تحلناش الحبة كي نكونوا نقليو فيها. نديرو 3 ونقلو. العجينة يتقاد لنا، نزيدوها شوية ماء زهر نعجنوها، تكون نشفت مع la vanille، مع كي تكون نشفت كي نزيدنا لها مايزينا ماشي la vanille. ناخذ الحبة تاعنا تاع الصامصه هنا مع الغلقه، نحطوها للفوق، نعاودو نحطوها. الزيت تاعنا ما تكونش سخونة vraiment، شوية نحطوها ونبداو نرمو عليها، نرموها من les côtés اللي مفتوحين باش تتحل. معكم تشوفوا الصامصه تاعي، شوفوا. تتنبل معانا. نقعدو نقلبو فيها منا ومنا حتى وين طيب. هذا هو الطياب تاع الصامصه تاعنا. يدخلها كاع الطياب بالداخل. هذا هو الطياب تاع الصامصه تاعنا تاع زمان. صامصه تاع العجين يحبوها كامل. شوفولي شوف يستحل معانا ومنبل. الله الله، شوف نوقفوها باش نطيبو les côtés هكا. هاكا نرموه في الزيت وهي سخون. شوفوا الصلصه تاعنا خرجت ما شاء الله. دوك نكمل الباقي ونولي معكم. هنا الصلصه تاعنا ما بردت، ندير عليها عسل ما فيهش مزهر، نرمي كاع فوقها العسل. الصلصه تاعنا تكون سخونة، العسل يكون بارد، ما يكون فيه لا مزهر لا حتى حاجة، عسل pur. ما راكم تشوفوا معايا، دوك نشوفوها صحن التقديم.